السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم اغلى متابعين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة وسعادة. النهاردة ان شاء الله هنعمل الاسكالوب بانيه او البوفتيك بطريقة حلوة جدا، مش هيفك منك، وصدقيني هتعجبك جدا الطريقة دي وهتشكريني عليها. هنشوف اول حاجة. طبعا عملنا الهول بوفتيك يعني بطريقة سهلة جدا ومش مكلف، وعملت جنبيه مكرونة بالصلصة واللحمة المفرومة. تقدري تعملي جنبه اللي انت عايزاه، بس انا اهم خطوة عندي اعلمها لك النهاردة ازاي تعملي البوفتيك او الاسكالوب بانيه من غير ما يفك منك. اتمنى يبقى صوتي واضح، بس لاني عندي شوية برد يلا بينا نشوف الفيديو مع بعض. بس اهم حاجة نصلي على الرسول الكريم قبل ما نبدأ. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول حاجة معايا نص كيلو من الاسكالوب بانيه أو اللي هو البوفتيك، بتبقى رفيعة مش سميكة، تمام. ولو عندك سميكة شوية بتبدأي تدقي عليها كده ب الشاكوش يعني، او اللي هي المخصص يعني للمطبخ، تمام. عندي 5 فصوص توم كده دقيتهم بقرن فلفل حراق، وعندي نص كوباية من الطماطم وانا عصراها واديتها زي غلوة كده على النار، تمام. بصفي البصل، ما ينفعش اخد البصل كده كامل، لازم اخد المية بتاعتها بس، علشان هو ده اللي بيخلي البفتيك يفصل مني. انا دلوقتي حطيت الطماطم وحطيت المية بتاعت البصل والثوم، وهبدأ دلوقتي اقلبهم كويس مع بعض. ودي اهم خطوة يا جماعة، لازم تخلوا بالكم ان تكون الحاجة كلها ناعمة ومفيهاش اي تكتلات او مثلا بصل كده يعني سليم، تمام. حطيت معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، وحطيت كيس كده من بودر مرقة الفراخ، فراخ ايه، عفوا، مرقة اللحمة. وتقدري تستغني عنه، بس بيعزز الطعم شوية، تمام. حطيت كده رشة ملح بسيطة جدا علشان برضو تظبط لي الدنيا. في الوقت دوت تقدري تدوقي الخلطة بتاعتك وتشوفيها اذا كانت محتاجة ملح ولا لا. بعد كده ببدأ اضيف بيضة واحدة بس. ايوه، بيضة واحدة، ولا هنحط 20 بيضة ونفضل نحط في البيض والدقيق والحاجات دي. هي بيضة كده مع الخلطة، وبتبدأي تقلبيها كويس كده، وهتقوم بالواجب وزيادة. هبدأ دلوقتي اضيف البفتيك بتاعي، واتأكد بس ان هو يتشرب من التتبيلة كويس. هبدأ احط كده شوية وهقلبهم، وهضيف شوية تاني واقلبهم كده عشان اتأكد ان هي بتتشرب التتبيلة كويس. حابة بس اقول كلمة على ما نخلص الحتة دي. حطيت هنا معلقة كبيرة من الخل. حابة اقول كلمة اشكر الناس اللي بتتابعني واللي بتشجعني على كل حاجة بعملها. يعني بشكركم جدا جدا والله، يعني انتوا حاجة كويسة جدا. اتمنى لكل واحد التوفيق ولكل واحدة، وكل الناس اللي بتشجعني وبتقولي كومنت حلو وايجابي، يعني شكرا ليكم من قلبي. يعني بحبكم في الله جدا. غطيت البفتيك بالخلطة كده وسبته شوية في التلاجة قيمة ساعة. بعد كده طلعته وبدأت اجهز الحاجات التانية، اللي هي 3 اكياس من الفيجيتار. ولو مش متوفر عندك تقدري تحطي بقسماط مطحون، تمام. نص كيلو من الاسكالوب بانيه او البفتيك هيكفيهم ال3 اكياس، يعني كفى معايا بالظبط. وطبعا علشان بيبقى مالح شوية فانا هضيف 3 معالق كده من الدقيق، 3 كده مليانين على الاخر، وهقلبهم كويس. ومش هضيف ملح لان اساسا الفيجيتار بيبقى مالح شوية، وضفت الدقيق علشان يعني يظبط لي الطعم شوية، وفي نفس الوقت كمان يعمل لي زي كفر كده لما اجي اغلف
البفتيك يبقى عليها كده طبقة من الدقيق، فتبقى كويسة جدا. هجيب بقى شوكتين حلوين كده، وهبدأ اخد بيها قطعة من البفتيك وهنزل بيها في خليط الفيجيتار والدقيق، وهغلفها من الجنبين يعني فوق وتحت. لو انتي استخدمتي ايدك في المرحلة دي هتبقى حاجة صعبة جدا، وهتلاقي نص الكمية دي راحت في ايديكي. فدي طريقة كويسة جدا. وممكن تستخدمي ايد ان انت ايد تطلعي بيها، والايد التانية تغلفي بالدقيق زي كده، بس طبعا هيبقى الموضوع حاساه شاق شوية، فدي بالنسبة لي اسهل. اتاكد بس ان انا غلفتها كويس، ومرجعش بقى احطها في بيض وبعد كده احطها احطها في الدقيق وبعد كده احطها في البيض وبعد كده في الفيجيتار، فده موال كبير جدا. فانا يعني الدنيا دلوقتي غالية قوي، فليه ما نعملش حاجة بسيطة مش مكلفة وفي نفس الوقت حلوة جدا، هتديني نتيجة انا راضية عنها جدا. فانتي جربي الطريقة دي هتعجبك جدا جدا. هغلفها بقى كويس واتأكد ان هي اتغطت كويس، وهحطها كده في الطبق، وما تقلقيش حطيها فوق بعضها، وهتحطيها في التلاجة كده مدة ساعة عشان طبقة الدقيق والبقسماط او الفيجيتار تبدأ تتماسك عليها. البصلة دي انا هاخدها وهقول لكم هعمل بيها ايه في الفيديو برضه. انا كده خلصت الكمية، ودي عجينة بعملها كده كل مرة علشان اختبر بيها درجة حرارة الزيت. يعني بعد ما بخلص بيفيد كده شوية من الدقيق او الفيجيتار، باخدها كده بشوية من الخلطة واعجنهم في بعض، وبعد كده بحطها في الزيت علشان يعني اختبر بيها درجة حرارة الزيت. مجرد ما احمرت كده بقلبها، وببدأ احط بقى البفتيك بتاعي، والزيت يكون مش غزير قوي ومش قليل، علشان طبعا دي لحمة نية فلازم نسويها كويس، وهي طبقة رقيقة هتستوي بسرعة ان شاء الله. واهم خطوة بقى في الهيصة دي كلها ان احنا ما نقلبش كتير، علشان طبعا لازم نحافظ على الكفر بتاعنا. تمام، يعني احطها واسيبها لما تاخد لون، واتأكد ان هي خلاص خدت لون ابدأ اقلبها على الناحية التانية. كده انا بحافظ عليها علشان ما تتقشرش يعني، او تبقى كده مش ماسكة معايا. مع ان الخطوة اللي عملناها في الاول اللي هي بتاعة المية البصل والحاجات دي، عفوا، والحاجات دي هي اللي هتعزز لي يعني ان الكفر بتاعي ما يتشالش. المهم خدنا البصلة اللي وريتها لكم وعملت بيها كده شوية لحمة مفرومة زي تعصيجة كده خفيفة علشان اعمل بيها المكرونة. جبت بقى نص كيلو من الطماطم، انا حاطة اللحمة اكتر علشان عايزة تبقى اللحمة اكتر. تمام، فانا كده هسيبها بقى على النار بعد ما حطيت لها توابل بسيطة جدا طبعا، وهسيبها تتسبك مع نفسها. بصوا لما اخد لون بدأت اقلبه، بصوا شكله حلو ازاي، شكله يفتح النفس كده. لما خلصنا بقى الكمية كلها اللهم بارك، انا كان لسه على فكرة في الطاسة بيتحمر، بس حبيت كده استعجل اوريكم اللي طلعته. اللهم بارك، بصوا بتنيه وبعدله ومفيش اي اندهاش يعني، الطبقة ثابتة معايا وحلو جدا طعمه، والتتبيلة حلوة قوي بسيطة ما فيهاش اي تكلفة. بصوا من جوه عامل ازاي، والكفر بتاعه طبقة كده خفيفة مش كبيرة جدا. قطعنا طماطم شرايح وحطينا عليها شوية زعتر كده وشوية ملح ورشة من الفلفل الاسود بسيطة، والمكرونة تحفة الخطيرة حطيت عليها نص الكمية من الصلصة باللحمة، والنص التاني بقيت احطه كده على الاطباق من فوق، فكانت حاجة عظيمة جدا، حاجة كده من الاخر، اكلة سريعة كده في الحر وجو الدروس والجو دوت. يا رب الفيديو يعجبكم، وشكرا لمتابعتكم ليا يا احلى ناس وتشجيعكم ليا، شكرا ليكم وسلام.